هو أنا مش فاهم الكابتن رضا عبد العال بيفكّر إزاي وبيحلّل إزاي. كابتن رضا عبد العال طلع بعد ماتش الأهلي والرجاء وفوز الأهلي على 2-0 على الرجاء مع كابتن محمد فاروق وكابتن محمود أبو الدهب، مش عاجبه أداء النادي الأهلي خالص ولا عاجبه المدير الفني. إحنا كلّنا متّفقين إن الأداء ما كانش أفضل حاجة، وإن النتيجة في الأوقات دي هي مهمة جدًا، لكن إن أنت تطلع تعيب في لعيبة النادي الأهلي أو تعيب في المدير الفني وتقول إن هو مدير فني مش بيقدّم كورة حلوة ومش بيقدّم كورة هجومية وإن فايلر هنفضل عايشين على سيرة فايلر اللي أنت يعني مقتنع بيه مليون في المِيّة، طبعًا فايلر كان مدرب حلو جدًا، لكن كولر أيضًا مدرب حلو جدًا، وطالع بيقول إن الزيادة الهجومية اللي بيعملها حمدي فتحي ومحمد عبد المنعم هي من تلقاء دماغهم، إن هم لعيبة كده مدافع قرر إن هو فجأة يسيب مركزه ويطلع يهاجم، وحمدي فتحي اللي بيلعب كتالت في نُص الملعب بيسيب مركزه ويخش يهاجم زي مباراة بيراميدز وزي مباراة الرجاء وزي مباراة في كأس العالم. إيه يا كابتن رضا عبد العال ما فيش أي اعتراف يعني ما فيش غيرك أنت الوحيد المدير الفني